كيفاش جاكم الامتحان؟ صعيب ولا سهل؟ انا خويا كتبت سميتي وخرجت. كيفاش كان الامتحان؟ عطيتها ورقتي وعطاتني ورقتها. وخرجنا الاستاذ. عرفتوا شنو هو الفرق بين الحبل القصير واللبس القصير؟ الحبل القصير كيجر حمار واحد. واللبس القصير كيجر 100 حمار. واش مريض؟ كنت مريض البارح ماشي اليوم. وعلاش ما جيتيش البارح؟ حيت كنت مريض. فين غبر سعيد؟ صيفتناه يجيب الحوت، شهرين هادي ما رجع. وشنو درتو؟ الدجاج. السؤال الثاني. مالو؟ مالو مالو. والهبل. سميتي عبد العزيز الوردي، وهكذا دايرة حياتي.